ايوا خويا راهم نشرونا هنايا، حنا بغينا زبيده بلديه وبغينا شويه الحليب. ايوا هانتوما خويا كتشوفوا حنا باقي منشورين من الرقيقه. هانتوما حريقه ديال الطانيه كيفاش دايره؟ تلقى حريقه. شتو حريقه طانيانيه زوينه حنينه. كما تتشوفوا كيلو ديال العسل راه داير 9 اورو، الزبده دايره 8 اورو، الفرماج مصراعي هادو جوج هنايا. رياضو ديتشي راه فايتين دايرين فيها فيديو، فيها نيغوسيوات وفيها بزاف ما يتشاف. وكما السلام عليكم ورحمه الله وتعالى وبركاته الاخوان والاخوات، مرحبا بكم معنا الفيديو جديد وتحياتي لكم جميعا ومرحبا بكم مع هذا الفيديو. هذا الفيديو الاخوان مشينا عند واحد مولات الحليب نجيبوا الحليب والزبده البلديه في رمضان، راكم عارفين ضروري نخرجوا نضيعوا شويه الوقت ونشوفوا الطبيعه. البارح الاخوان ما اكتفينا ناخذوا من عندها الزبده البلديه والحليب حيت كان العيد ديالهم، مشيت عند اليوم. ما نطولش عليكم الاخوان، نخليكم مع الفيديو. ونسيت بالنسبه للخوت الزبده البلديه راه كانت تدير 6 اورو عندها، راها ولات تدير الاخوان 8 اورو. وبالنسبه لقينا عندها العسل، تتبيع العسل ولاو تيصايبوا الفرماج تيبيعوا. وراه خليت لي ندير في اول تعليق وصورت البلاصه من برا وصورت، حاولت نصور لكم الدخله والخرجه. كملوا الفيديو وما تنساوناش بالتعليق زوينه ولي لايك ودعموا القناه، والسلام عليكم. اتحاو بسم الله وعلى بركه الله نفتتح معكم شويه ما كان علينا الجوله. كما تشوفوا الاخوان راه الدنيا زوينه والربيع، كما تشوفوا الربيع النوار راه اصفر. حنا راه جينا لهاد الكوري ومعنا الاخ هشام. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه ديال ياسين. وما تنساوش مغربي فطورين، مغربي فطورين على الجرس. شكرا. واللي ما مشتركش هشام اللي ما شاركش يشارك فضلا وليس امرا. وقناه راه زوينه ومحتوى زوين وغتشوفوا شي حاجه زوينه ان شاء الله اليوم. ان شاء الله. حنا اليوم الخوت راه جينا كما جينا لهاد الكوري ديال البغر ناخذوا الحليب والزبده والحليب، وباقا ما حلاش تحل حتى للربعه والله. جينا نشوفوا الدنيا هنا راه كما تشوفوا الربيع تبارك الله، وهنا راه كاينين البقيلات سير الحين. قال لك بابا يشوف كافالي 9 جنيه. شوف البقيلات تبارك الله تبارك الله. في رمضان راه تغدوا شويه الوقت، اليوم راه خدامين ما والو. يوسف نطو كاريكوا ما تلحقش هنايا، هذا راه فيه الضو هذا. اخوان ملي تلقاو البقار بحال ما هكا، اي بلاصه تلقاو فيها البقار بحال ما هكا تلقاو شي خيط بحال ما هكا دايز، راه فيه الضو. هنا راه ما تيسرحوا ما والو، ولكن هذا الخيط اللي تيسرح. خاف يزعزعني فيت مزعزعني شحال من مره. تبارك الله اللهم بارك. هذه بقره صغيره تبارك الله. شوف الدياش تيديروا لهم هذا الخيط بحال ما هكا باش ما يخرجوا ما والو. تتقرب البقره تيزنزل الضو وتترجع. قيس
قيس تفطر. هاتا تيزلزل ولكن ماشي ضوضاء وشي ضوضاء واحد النغيسه ولكن راه تحس بها شحال من مره قستوني. هاتا هشام ها تيزنزن. تيجيو الوليدات هنا يشوفوا. هشام Come stai? Come stai? L'ombra, guarda. Ita. C'è la campanella, sì. Vieni, vuoi fare una carezza? Vieni. الماء هذا ديالهم ياك. بستيف اخويا الربيع ما يكون نايض عندهم بحال ما هكاك. قول لي السر هو هذا. يا مولانا تبارك الله الربيع النوار كي داير. قلت لها هشام سي ما يكون هذا راه هي اللي تيهبطوا منا تيتحكموا منا في تيتحكموا فيها هذه في الماء باش يهبط. هي هاد اللعيبه تتهبط وتطلع تهبط وتطلع. دابا هنا طالقين. عندك سنيوس. No, capito. Vai hna. السلام عليكم اخوان الاخوات. سينا في مولات الحليب. مولات الحليب باقا ما جاتش. ايوا خويا راهم مشرونا هنايا. حنا بغينا زبيده بلديه وبغينا شويه الحليب. ايوا هانتوما خويا كتشوفوا حنا باقي منشورين من 4:30 حنا منشورين. والشمس مطنطنه. ايوا ما كاين باس ولكن صبروا اجواء صبروا رائعه صبروا. وجميله وكما كتشوفوا معنا الاخترار والطبيعه. هاد الاخدير راه بو هشام الشميشه ضاربه فينا. زعما صراحه شيء جميل. ونحن ننتظر. والشيء الجميل في هذا الشيء هو الانتظار. قد ما كتزيد كتنتظر وقد ما كيزيد الشوق ديالك تيزيد تتشوق. تيتشوق. برافو. هادي نتاينا خاصنا شويه الزبده البلديه نسمنوه ياك. نديرو السمنه هشام. نديرو السمن والحليب. شويه الحليب نديرو الريب. شي الحليب نديرو الريب. كنا كاين واحد البويد ماشي احنا راه كاينين 6 طونوبيلات ولا 7. حنا النخاضات. لا انا ناخذ بيدي هشام. هشام انا ناخذ بيدي ندوز في الوقت. اليد راه مزيان راه باغي ماكينه. شو الربيع تبارك الله هنا قداش. شو الربيع تبارك الله. اللهم بارك. كاين عندهم شي حريقه. هانتوما حريقه ديال الطانيه كيفاش دايره. حلقه حريقه. شو حريقه طانيانيه زوينه حنينه. شي بحال ديالنا كتحرق كذا. والقريه عاوتاني هشام. يعني كتهرك. ديال المغرب اللي حاره. تزقع ريح اصاحبي هاد الوقت. لا ما ديرش الماء بحال ما هكاك. لا
كما تشوفوا الاخوان والاخوات، هذا راه كيلو ديال الزبده خديته لواحد الدري صاحبي موصيني، وهادو هنايا 2 كيلو. وهنا كما تشوفوا الفرماج مصايبينه هما بالحليب ديال البقار. وهنا راه خديت من عند حتى العسل، كما تشوفوا كيلو ديال العسل راه داير 9 اورو، الزبده دايره 8 اورو، الفرماج ما سولتاش. والحليب الاخوان، الحليب ها هو هنايا، الحليب ما قالت لي 80 سنتيم ولا. خديت هاد القراعي هادو جوج هنايا، وبارك الله يجعل البركه، نعطيتها لواحد الدري منهم. كما تشوفوا الاخوان هنا راه مازال حدا، هذه هي الدخله ديالها. كما تشوفوا معنا الاخوان والاخوات، هذا هو التيران ديال اليوفي ديال جوفونتي، ستاديو يوفنتي، راه هو هذا الاخوان، راه كبير تيتواجد مدينه تورينو. كما تشوفوا لي راه كاينه اريادو، هادشي راه فايتين دايرين فيها فيديو اريادو هادشي. وهنا من حدا هاد التيران، حنا كنا عند مولات الحليب، من حدا هاد التيران راه كاينه مولات الحليب حدا هاد البوطوات ديال الضو، كاينه ما كاملاش كيلومتر، لا مشيتي نيشان كيلومتر وتخرجوا على البيس. انا راه غنخلي لكم العنوان هنايا.